اهلا بيكم في فيديو جديد من قناة نسرين هاند ميد كروشيه. النهاردة هنعمل مع بعض الكوستر الجميل ده. هو على شكل قلب ومعمول من غرزة الجراني. سهل وبسيط، مش هياخد معاكي وقت خالص في تنفيذه. ان شاء الله الكوستر يعجبكم. يلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. انا هشتغل بخيط اليس كوتن جولد وهستخدم ابرة رقم 3. هبدأ اعمل عقدة البداية وهبتدي ارتفع 5 غرز سلسلة. 1 2 3 4 5. وهبدأ اقفل في اول غرزة هنا انا اشتغلتها عشان اكون حلقة بالشكل ده كده. وهبدأ ارتفع 3 سلسلة. ال3 سلسلة دول يعتبروا اول عمود بلفة، وهشتغل جوه الدايرة اللي انا كونتها هشتغل كمان 4 غرز عمود بلفة، يعني التوتال هيبقوا 5 بال3 سلاسل دول. يعني كده يعتبر تاني عمود، التالت، الرابع، الخامس. يبقى انا كده اشتغلت 5 غرز عمود بلفة في الدايرة. وبعد كده هبدأ السطر التاني هرتفع 3 سلسلة. 3 سلسلة دول برضو يعتبروا عمود بلفة، وهقلب الشغل الناحية التانية وهبدأ اشتغل عمود بلفة. بس المرة دي انا مش هشتغل في الغرزة، هشتغل ما بين العمودين دول. هدخل كده هشتغل كمان 3 عمود بلفة، يعني هيبقى التوتال 4. كده يعتبروا 3 عمود بلفة، وده كده رابع عمود لان طبعا بحسب السلاسل دول عمود بلفة. يبقى انا اشتغلت ما بين العمودين 4 غرز عمود بلفة، وهبتدي اسيب كل الغرز دي وهدخل هنا عند اخر عمود برضو ما بين العمودين الاخرانيين هنا في النص ما بينهم. هشتغل برضو 4 غرز عمود بلفة. 3 4 بالشكل ده كده اهو. وهبدأ السطر اللي بعد كده هرتفع 3 سلسلة وهقلب الشغل الناحية التانية، وهبدأ اكرر تاني. هدخل ما بين العمودين دول هدخل اشتغل 3 غرز عمود بلفة، يعني التوتال هيبقوا 4. ده كده 3 4 كده 4 غرز عمود بلفة. وبعد كده هيقابلني الفراغ اللي ما بين العمود ده والعمود ده. هو طبعا ما فيش غرزة سلسلة ولا حاجة، بس هدخل هنا اشتغل 4 غرز عمود بلفة. 2 3 4. يعني احنا بنشتغل غرزة جراني بالشكل ده كده. وبعد كده هدخل هنا عند اخر غرزة اللي هما ال3 سلاسل ما بين اللي هو في النص هنا ما بين العمود ده والعمود الاخير. هدخل برضو اشتغل 4 غرز عمود بلف. 3 4 بالشكل ده كده اهو. ابتدى شكلها يبان معانا. وهبدأ اشتغل السطر اللي بعد كده هرتفع 3 سلسلة وهقلب الشغل الناحية التانية، وهدخل هنا في الفراغ اللي ما بين العمودين هشتغل كمان 3 غرز عمود بلفة، يعني هيبقى التوتال 4 بالشكل ده كده. وهاجي هنا عند الفراغ اللي ما بين المجموعة دي والمجموعة دي هدخل اشتغل 4 غرز عمود بلفة. 3 4 وهكرر. طبعا احنا كده بيحصل معانا تزايد. هدخل هنا كمان عند الفراغ ده اشتغل برضو 4 غرز عمود بلفة. 2 3 4 بالشكل ده. وعند اخر عمود هنا هدخل ما بين العمود الاخراني واللي قبليه هشتغل 4 غرز عمود بلفة بالشكل ده. 2 3 4 بالشكل ده كده. انا اشتغلت كده 4
سطور. هبتدي اكرر تاني، هرتفع 3 سلسلة واقلب الشغل الناحية التانية، وهدخل هنا ما بين العمود ده والعمود ده هشتغل 3 عمود بلفة، توتال هيبقوا 4. وهبتدي ادخل عند كل فراغ هنا ما بين المجموعتين دول هشتغل هنا 4 عمود بلفة، وهنا 4 عمود بلفة، وهنا كمان 4 عمود بلفة. وعند اخر غرزة ما بين الغرزة الاخرانية واللي قبلها هدخل هنا اشتغل 4 عمود بلفة. انا هشتغل كده بنفس الطريقة لغاية لما اوصل للسطر السابع. يعني كده دول 4 سطور، هشتغل كمان 3 سطور وارجع نكمل شكل القلب مع بعض. بالشكل ده كده انا اشتغلت 7 سطور، وهنا بقى معايا 7 مجموعات من العواميد اهو بالشكل ده كده. انا هبدأ بعد كده اشتغل السطر اللي بعده، بس هعمل زي تناقص كده. هبتدي ارتفع 3 غرز سلسلة وهقلب الشغل الناحية التانية. احنا في الطبيعي كنا بنشتغل ما بين العمود ده والعمود ده، لا انا هسيب اول ال4 عواميد دول مش هشتغل عندهم حاجة. هبتدي على طول ادخل عند الفراغ ده اللي ما بين المجموعة دي والمجموعة دي، هدخل اشتغل فيه 4 غرز عمود بلفة. ده 3 4، وكل فراغ هدخل اشتغل فيه 4 غرز عمود بلفة بالشكل ده. 3 4، وهدخل هنا في الفراغ اللي بعده اشتغل برضو 4 غرز عمود بلفة بالشكل ده. هدخل كده في كل فراغ اشتغل 4 غرز عمود بلفة لغاية الفراغ ده، وارجع لكم ننهي السطر مع بعض. وصلت كده لاخر فراغ، هبتدي ان انا انهي السطر. هدخل هنا ما بين العمود ده والعمود الاخراني او اخر عمودين، هبتدي اشتغل عمود بلفة بالشكل ده. هيبقى معايا 6 مجموعات بس من العواميد اهم كده دول، يعني انا قللتهم مجموعة بالشكل ده كده. هبتدي السطر اللي بعد كده هرتفع 3 سلسلة وهقلب الشغل الناحية التانية، وهبتدي اسيب الفراغ الاولاني ده وهسيب ال4 عواميد، وهدخل هنا عند الفراغ اللي ما بين المجموعة دي والمجموعة دي هبتدي اشتغل 4 غرز عمود بلفة. تاني عمود، تالت عمود، الرابع بالشكل ده كده. وبرضو هكرر هنا كمان، هدخل عند الفراغ ده اشتغل 4 غرز عمود بلفة. 2 3 4 بالشكل ده كده. وهبدأ ان انا ارتفع 3 سلسلة، وهدخل هنا عند الفراغ اللي ما بين المجموعة دي والمجموعة دي هبتدي اعمل غرزة منزلقة بالشكل ده كده اهو. انا كده بكون شكل القلب من فوق، وهبتدي ارتفع 3 سلسلة تاني، وهدخل في الفراغ اللي بعد كده هشتغل 4 غرز عمود بلفة بالشكل ده. 2 3 4، كمان الفراغ اللي بعده هشتغل فيه 4 غرز عمود بلفة. 3 4 بالشكل ده كده. وصلت كده لنهاية السطر. انا السطر كده مش هنهيه بعمود بلفة في الفراغ ده، لا انا هنهيه بطريقة مختلفة. هرتفع 3 سلسلة وهدخل هنا عند اخر عمود من ال4 عواميد دول، هدخل اقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده كده عشان تديني شكل التقويصة بالشكل ده. وانا كده حددت شكل القلب ولسه هيبان اكتر. هبتدي بقى بعد كده اشتغل حوالين القلب بتاعي. هدخل في الفراغ اللي بعد كده هبتدي ادخل فيه بغرزة منزلقة، وهرتفع غرزة سلسلة، وهدخل في نفس الفراغ اشتغل غرزة حشو وكمان غرزتين حشو. يبقى انا اشتغلت 3 حشو في الفراغ ده. وهبدأ ادخل عند العمود ده هتشتغل فيه برضو 3 حشو بالشكل ده، وهدخل عند العمود اللي بعده كمان اشتغل 3 حشو
والعمود اللي تحتيه برضو 3 حشو. يعني في كل عمود كده بدخل اشتغل فيه 3 حشو بالشكل ده كده اهو. وهدخل هنا اشتغل 3 حشو. هيقابلني الحلقة الاولانية اللي انا عملتها في البداية خالص، هدخل اشتغل فيها 5 حشو، 2 3 4 5، وهكمل كده. هدخل هنا في كل فراغ اشتغل 3 حشو لغاية لما اوصل هنا فوق وارجع نكمل مع بعض. انا كده اشتغلت كل الجزء ده غرز حشو، وصلت عند الفراغ ده هشتغل فيه كمان 3 حشو، 2 3 بالشكل ده. وهدخل هنا كمان اشتغل 3 حشو بالشكل ده. هيقابلني بعد كده الاتنين مجموعتين من العواميد بلفة، انا هدخل اشتغل فيهم بالشكل اللي هوريه لكم ده. هبتدي ادخل هنا عند اول عمود اشتغل فيه غرزة حشو، والعمود التاني هشتغل فيه غرزة نص عمود بالشكل ده، والعمود التالت هشتغل فيه عمود بلفة بالشكل ده كده، والعمود اللي بعد كده هشتغل فيه عمود بلفتين، يعني لفيت الخيط مرتين على الإبرة، وهبدأ أدخل من كل حلقتين بالشكل ده. وكمان العمود اللي بعد كده في المجموعة التانية هشتغل فيه كمان عمود بلفتين، لفيت الخيط مرتين على الإبرة، وهبتدي أخرج من كل حلقتين بالشكل ده. وبعد كده هبتدي اقلل بقى، اشتغل زي ما انا اشتغلت هنا في البداية. هبتدي اشتغل في العمود اللي بعد كده عمود بلفة، والعمود اللي بعده نص عمود، والغرزة اللي بعد كده غرزة حشو بالشكل ده اهو. ده كده هيبقى شكلها. وهبدأ ادخل عند الفراغ ده اشتغل 3 حشو، 2 3. هيقابلني بعد كده الغرزة المنزلقة اللي انا اشتغلتها. هبدأ مش هدخل عندها، لا هدخل في الفراغ اللي تحتها، يعني مش هشتغل فيها، مش في نفس الغرزة المنزلقة، هشتغل في الفراغ اللي تحتها برضو غرزة منزلقة بالشكل ده كده اهو. وهبدأ اكمل بقى تاني، هدخل هنا في الفراغ ده اشتغل 3 حشو كده، اول غرزة، تانية، التالتة، والمجموعتين دول هبدأ اكرر فيهم زي ما انا اشتغلت هنا. هبدأ ادخل هنا اشتغل غرزة حشو في اول عمود او اول غرزة، والغرزة اللي بعدها نص عمود بالشكل ده. وبعد كده هدخل اشتغل عمود بلفة، والغرزتين اللي ورا بعض اللي هي اخر غرزة في المجموعة دي واول غرزة في المجموعة التانية هشتغلهم عمود بلفتين بالشكل ده، والغرزة اللي بعدها كمان عمود بلفتين برضو. وبعد كده هشتغل في الغرزة اللي بعدها عمود بلفة، واللي بعدها نص عمود، واخر غرزة هشتغلها غرزة حشو. هيقابلني الفراغ الاخراني ده هدخل اشتغل فيه 3 حشو بالشكل ده. وبعد كده هدخل في اول غرزة انا اشتغلتها هقفل فيها بغرزة منزلقة بالشكل ده. يبقى انا خلصت شكل الكوستر بتاعي، وده كده كان اخر سطر. ده كده الشكل النهائي للكوستر بتاعنا. طبعا حددناه اهو زي ما احنا شايفين من الجناب بغرز حشو، شكله جميل وبسيط. طبعا تقدري تستخدميه كقاعدة للكوبايات او تستخدميه في تزيين صينية التقديم بتاعتك. اتمنى ان هو يكون عجبكم، متنسوش لايكات كتير، وشكرا ليكم، واشوفكم في فيديو جديد وغرزة جديدة.